يما تراني صرت بالحيل والهان، يا ربي تسعد قلبها مع مساها. أم الكرم والطيب يا رمز الإحسان، مقدر أجازيها ومجمل عطاها، اللي لها في داخل القلب ميزان، من قلته اليوم زايد غلاها. ما شاء الله ما شاء الله.